والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. ما شاء الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أحسنت أحسنت ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله لا حول ولا قوة. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. أحسنت أحسنت. يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. سبحان الله سبحان الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله. أحسنت يا مفتي أحسنت. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله، سبحان الله. أحسنت. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. ما شاء الله، جميل جميل. وجعلنا آية النهار مبصرة. أحسنت أحسنت. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. سبحان الله، ما شاء الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله، أحسنت. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله، ما شاء الله. أحسنت، جميل جميل يا مفتي. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك
حسيبا. ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. جميل جميل، حياك الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. اللهم زد فزد. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. أحسنت. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. سبحان الله. ما شاء الله.
أحسنت. ما أجمل صوتك. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى ما شاء الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. أحسنت. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ما شاء الله. ملك الناس. الله. إله الناس. الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
صدق الله